السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد. المهم هذا الفيديو غيكون قصير بزاف لانني بغيت غير نجاوب واحد الاخت وكنت واعدتها باش نجاوبها بفيديو وغادي نجاوبها في هذا الفيديو هذا. ما قادراش ندير شي فيديو طويل لانني يلاه بديت كنصح، الحمد لله. بقى فيا الدوخه وهذا، ولكن المهم بعدا شوية وليت كنقدر نهضر مزيان، وهذه النيف ديالي ولا شوية مسرح، يعني نقدر نهضر مزيان. هاد الاخت هذه غنحاول نخلي التعليق ديالها هكا في الجنب باش تعرفني بانني داوي عليها وبانني راني جاوبتها. بغات تعرف المدارس، واش كاينين المدارس اللي كيديروا تعليم اللغة الايطالية اونلاين. كاينين اختي، موجودين. انا في هذه المنطقة اللي فيها انا درت terza media اونلاين. نحاول نخلي لك حتى الرابط ديال الفيديو اللي تكلمت فيه على هذا الموضوع. انا درت terza media online وداروها بزاف ديال النساء من قبل مني، داروا terza media online. هذه القضية ديال اونلاين وجدت بزاف مع الكوفيد، ولاو كيديروا هذه الفرصة ديال اونلاين لان ماشي كلشي متاح ليه انه يمشي للمدرسه، وتيديروها بزاف بالنسبة للنساء اللي عندهم وليدات صغار. حنايا داروا لينا هاد l'opportunité هادي حيت عندنا وليدات وما نقدروش نمشيو للمدرسه، ولان هاد المدرسة حكومية وما تقدريش تدي الدراري الصغار، تكوني داخله تي وهايدا l'assurance ديالك وداكشي، فما يمكنش تدي معاك شي وليد صغير. انا كنت باغا نحضر في الحضور، ولكن حيت كان عندي الدري صغير ما كنتش نقدر نحضر، فبالتالي درتها اونلاين. كاينه terza media online، كاينه ال A1 online، كاينه ال A2، يعني كاينين مستويات كيديروا معاك من ال A1 وال A2 و terza media. Allora غنرجعوا لها، نجيو ندوزو لهاد المدارس. اين هما هاد المدارس؟ هما مدارس تعلم اللغة الايطالية للكبار، CPIA، كتكتبي CPIA، CPIA. وتديري المدينة اللي تي فيها. الا كنتي مدينة كبيرة اكيد غيكون عندكم، الا كنتي مدينة صغيرة نوعا ما غادي ديري CPIA وتبداي تشوفي المدن اللي حداك كبيرين شويه. الا ما لقيتيش في المدينة اللي تي فيها غتبداي تقلبي في جوجل، كتدخلي دائما في جوجل وكتكتبي وكتشوفي المدن اللي قرابين لك بالمحيط اللي دايرين بك، ما حدك كنتي كتقلبي وكتقلبي حتى كتوصلي للمدينة اللي فيها CPIA. ملي تتلقاي المدرسة ديال CPIA اللي قريبه لك تتواصلي معاهم في التليفون وتتسوليهم. غالبا هما تيعطيوك اونلاين لان تيكونوا عندك وليدات صغار. يعني الا كانوا عندك وليدات صغار غتقولي لهم انا عندي دراري صغار وباغا نقرا ولكن ما نقدرش نجي للمدرسه، غادي هما يشوفوا لك الا كان عندهم شي classe online راه غيديروه. غتبقاي، قلت لك هاد الاخت هادي غتبقاي تقلبي، وجاوب لاي اخت ماشي غير ليها بالضبط، غتبقاي تقلبي حتى تلقاي، يعني واخا تكون هذيك اللي حداك ما كديرش اونلاين راه تقدري تلقاي شي وحده اخرى بعد منها وكدير اونلاين. يعني هنا كاينين سيدات اللي كيقراو هنايا معنا في هاد المدينة هادي مسجلين اونلاين هنايا، وجات واحد السيدة اخرى حتى هي بغات تسجل وقالوا ليها لا، ما بقاتش البلاصة في هاد ال classe لان عندهم classe واحد، ما بقاتش البلاصه، وتسجلات في بلاصة اخرى وكانت حسن لان هذيك البلاصة الاخرى ما قالوا ما طالبينش منهم الحضور بالمره، يعني حتى الامتحان الاخر ديال terza media، في حين هادو اللي هنايا طالبين منهم يحضروا لان قرابين، 10 دقائق بالطوموبيل، 15 دقيقة بال pullman، ماشي شي حاجة كثيره. طلبوا منهم يحضروا في كلشي les verifiche، يعني كل 15 يوم يمشيو يديروا امتحان ويجيو، كل 15 يوم يمشيو يديروا امتحان ويجيو. هادشي اللي كاين اختي. يعني المدارس ديال تعلم اللغة الايطالية للكبار راهم تيديروا اونلاين، ومن وراء الكوفيد ولاو تيديروا اونلاين بزاف، وهما اصلا خص غير بنادم يهضر. يعني الا كنتو واحد اربعة ولا خمسة ولا ستة ولا هادي في واحد ال village قولوها ليهم، هما غادي يديروا لكم حل. هما تيحاولوا ما امكن يلقاو هما حل هذوك النساء باش يعلموهم اللغه. صافي اختي، هذا هو الفيديو اللي بغيت ندير. ولا كان عندك شي تساؤل اخر خليه لي، لان بغيت نكتب لك ولكن الكتابة ما كتعبرش مزيان، فداك الشيء علاش قلت غنجاوبك بواحد الفيديو قصير. ولا كان عندك شي تساؤل اخر مرحبا. سلامه.